شيء. عندنا دجاج شوي، دجاج محشي، تكه، كباب، لحم، غنم، اضلاع، سوارق، اعراس، كل شيء عندنا. نروح جيب لي تمن ومرق. تمن احمر ابيض؟ لا ابيض جيب لي. عنبر بسمتي فيتنامي. عنبر. عنبر مشخاب شامية. تعال يا اليوم هذا عنبر المشخاب جيب. مشخاب واحد، مشخاب اثنين. اقول لك ناصب عليه انت؟ لا حجي غير شيء لك شنو؟ المرقه روح جيب لي اياها. مرقه ترسي، فاصوليا، باذنجان، باميه، بزاليه. بزاليه جيب. خضا يابسة. تعال ياك شلون يعني اليوم؟ جيب لي فشي الزغنبه، صمون تروح جيب لي. صمون دبل شبع عادي. لا شبع جيب. كهربائي حجري فرنسي تريد. تعال ياك اليوم يعني تجيب لي فتشي عمي، لبن تروح جيب عاد. لبن اربي، لبن عرب. ما اريد اللبن، ما اريد تجيب لي فتشي اشربه. تسبح تشرب. اسبح؟ وين بابا؟ الحمام؟ لا مطعم، هذا مطعم. بابا جيب لي مية تشرب. ما تشرب، طاسه glass. طاسه. ستين نايلون. لا نايلون. معاد اصلا. لك تالي ياك. تالي. ما اريد عمي كل شيء ما اريد، اشبعت ورحم الله والديك، جيب لي صابونه ابدا غير سيد. صابونه رقيه بالريحه. السكر هو الضغط. شنو؟ شو السؤال؟ واحد سألته انجطت، قصرت يا اخي ما قصرتها. شنو؟ هذا وجع صدق كذي. لك خشيش لك ايش تسوي؟ عمي كل شيء ما اسوي، سألته سؤال واحد انجطت، قصرت يا اخي مو قصرت وياه، يتلزمني؟ لا ما يتلزمك، روح جيب لنا سيارة، امشي. اجيب سيارة؟ تاكسي خصوصي. بابا تاكسي. تاكسي روح. كورونا تويوتا برازيلي. تويوتا عندي غنم اريد اوديهن لك بابا، رجال اريد اوديه المستشفى. مستشفى حكومي اهلي. للحكومي. حكومي؟ حكومي. يرموك كرامة. لك بابا ايش بيك انت؟ لا مستشفى قل لهم. بابا نعم. يرموك. يرموك باطنية، جراحية، ولاده، كسور. ولاده؟ لك ولاده؟ لك رجال بشوربه ودي الولادة، لك ايش سوت بيته؟ ما تقول لي شنو من بس الضغط. الضغط يا شو؟ سؤال واحد سألته جطر. شو سؤال واحد جطر واثنين، لا سأل الثالث شلون؟ خل اقلب احسن لي. شنو طعمي؟ لك وقف لك شنو؟ عمي سؤال واحد سألتهم وجت له اثنيناتهم. لك شنو السؤال؟ ما شفت انا. لك بابا هاي جريمة ما قتل. وهاي لازم تتعاقب عليها وتنسجن. عمو عصابة ولا شرطة؟ لك شنو عصابة؟ شرطة؟ شرطة؟ اي شرطة؟ محلية دورية. لا محلية. وسهلا عمي وسهلا. شنو وسهلا؟ اسمع، هاي جريمة وانا هسه لازم اخذك واشد عيونك واسجنك. تسجني؟ اي عمي تسجني وين؟ بالحارثية بابو غريب. لا طبعا بابو غريب. ثقيلة خفيفة. ثقيلة خفيفة شنو؟ طبعا بالثقيلة. اوه ثقيلة، اعدام 20 سنة. شنو لك اعدام؟ شنو 20 سنة؟ اعدام؟ ايه هاي جريمة هاي. عمي تعدمني شنقا بالكهرباء بالرصاص. لا شنقا. اوه نخيط. ايه شنقا حبل جنب حبل نايلون سيل. شنو حبل؟ لا بالكهرباء. بالكهرباء. ايه وطني مولده. طبعا بالوطني. اي وطني مقطوع 24 ساعة. زين زين عمي تريد فيها سنجر فيز. لك اسمع. ها لك اعدمك اني بالرصاص واعدام واعدمك بالرصاص. رصاص مفرد ثاني. لا بالمفرد. لك اسمع عمي انت المفروض شنق وكهرباء وبالرصاص وكلهن. خلي الشاهد. ما تلحق ما تلحق الشاهد. لا اسمع. ها وين تدقك اياها؟ هنا خليها. هنا؟ لا هنا. 9 13.